السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير. نتمنى الفيديو ديالنا اليوم يلقاكم في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم الجو زوين تبارك الله، وشفت باش نصور هذا المنظر الرائع تبارك الله. جو هادئ تبارك الله، ما شاء الله. جو ما بارد، هنا شميشة شوية. الصوت ديال البحر تبارك الله تحفة، ما شاء الله.
ja. Wenn es aktiv wäre. Also. Wenn es
نتمنى ان شاء الله تكون هذه الجولة نالت الاعجاب ديالكم، وما تنساوش الى عجبكم الفيديو دعمونا باشتراك وفعلوا الجرس ولايك بطبيعة الحال، وشكرا جزيلا. الى فيديو جاي ان شاء الله.